بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة ومهنيين ان شاء الله. جيتكم اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة وافكار جديدة ان شاء الله راح تنال اعجابكم وتستفادوا منها. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم مجموعة من الاشياء اللي نحتاجوها في المطبخ ان شاء الله. افكار عديدة باش تنظمي المطبخ تاعك واشياء اللي تساعدك في المطبخ. فيديو منقول ان شاء الله راح تستفادوا منها وتشوفوا يعني هذا الاشياء. اي مرأة تحلم انها تكون في المطبخ تاعها، تساعدها بزاف في حياتها اليوميه تسهل عليها الشغل في المطبخ تاعها. وان شاء الله ايضا راح ندير لكم لابيش اللي كنت درتها ديتها معايا للمدرسه تاع بنتي، داروا حفله تاع الخروج تاع العطله، درتها يعني عندي بزاف من اللي صورت هذا الفيديو وما حطيتوش. ان شاء الله راح تنال اعجابكم وتستفادوا من الفيديو. نخليكم نبداو بسم الله مع الفيديو. هذه المنظمات اللي يجوا في الثلاجه، اللي يجوا كما تشوفوا بهذه الطريقه، ديري فيهم ليغيم، ديري فيهم الياغورت، ديري فيهم اي حاجه، ديري فيهم البيض كما تشوفي. يجوا منظمات راح تستغلي الاسباس كامل اللي كاين في الثلاجه تاعك. صراحه رائعين جدا وعمليين بالبزاف كما راكم تشوفوا. وايضا عندنا هذه الاله اللي دير لنا الشوا كما تشوفوا، نلوحوا القطعه تاع اللحم تاعنا ونلوحوا العواده تاع الشوا ومن بعد نقطعوه بالسكين كما راكم تشوفوا. صراحه رائعه جدا، خاصه العشاق اللي يحبوا يديروا باربيكوي بزاف. راح تساعدهم هذا يعني في دقيقه تحضري كما حنايا يعني نجو نحضروا العيدان تاع الشوا نقعدوا فيهم ساعه ساعتين، يعني خاصه اذا كانت عائله كبيره. هذه الاله يعني ما شاء الله. عندها ايضا هذه كما كتشوفوا فيها عده استعمالات، تستعمليها كشغل كروانه ولا تغسلي فيها الليغيم، بعدها تسكريها تولي لك على شكل لوح للتقطيع. بتشوفوا ما شاء الله رائعه جدا وعمليه بالبزاف. ايضا عندنا هذه الاله اللي نسكروا بها لي الساشي تاعنا اللي نديروا فيها خضره، ولا فيها هذوك لي لاستيك اللي يسكروا بهم الساشي تشوفوا. فوالا كما تشوفوا تهبطيها فقط، وهذيك السكوتش راح تدور على الساشي تاعك. اما هذه جايه شغل انا نسيت فيها باش ديري فيه تبخري فيها الاشياء، تفوري فيها خضره، تفوري فيها كما تشوفوا. انا كنت شريتها من ليدل، حطوهم في ليدل، شريتها قلتهم حطوهم بروموسيون، شريتها 12 اورو بريسك 3 اورو. كما تشوفي تفوري فيها البيض، تغسلي فيها الخضره، تحطيها تفوري فيها البطاطا، يعني اي حاجه. وهذه المنظمات انني نحبهم بالبزاف. المنظمات ما شاء الله ان شاء الله راح نشري واحده كيفهم. كما تشوفوا فيها عده ايتاجات، ديريها فوق اللافابو تاعك باش تحطي فيها الاواني بعد تغسليهم تحطيهم يقطروا، تحطي الشريطات، تحطي المغارف تاوعك، يعني ما شاء الله كما تشوفوا عمليه بالبزاف. تغسلي تحطيهم تخليهم يقطروا، منها تبهي المطبخ تاعك، منها يعني تنشفي بهم لي زاسيت. وهذه الصقال اللي يديروها باش تمنع يعني لا بلاك تاعك توجور يدخل فيها تحتها الماكله، يدخل فيها تحت الماء. لا بلاك تاعي توجور من تحت فيها الاوساخ. هذا سكوتش ديريها باش يعني تمنعي الاوساخ تدخل تحت لا بلاك تاعك. وهذه الاله كما تشوفوا فيها لي بياس بزاف، يعني ما شاء الله. هذه الاشياء كامل متوفرين في لي سيت انترنت كيما جوم، كيما ويش، كيما يعني بانغود، ايضا امازون، يعني متوفرين كامل. وكاين اشياء بسيطه ايضا متوفره في جميع المحلات في جميع الدول. كان هذه اللي نقلبوا بها الماكله كما تشوفوا عمليه بالبزاف رائعه، تهزيها تستعمليها بكل سهوله. وعندنا هذه النشواخ ترحي لنا الثوم، البصل، الفلفل كما راكم تشوفوا في دقيقات ترحي واش راكي حابه. ما ظليش الميكسور تجبدي الميكسور تركبيه في لابريز مثلا تقضي شغلك. وهذا كما تشوفوا حاجه بسيطه بصح فايدتها كبيره. تعلقي فيها الطرشون، تحطي فيها لي بونش تاوعك يقطروا، فوالا كما تشوفوا. وهذا الالومنيوم اللي ولاو كامل يديروه كما تشوفوا عملي بالبزاف وسهل للتنظيف. تخلفي به المطبخ تاعك وعمل المطبخ بلون طرافاي تاعك، يعني سهل للتنظيف.
وسهل يعني وما يتحرقش يعني ما شاء الله. وكاينين هذو ايضا هاد المنظمتين ايضا اللي تقطري فيهم الحوايج، تقطري فيهم الاواني، ايضا عمليين بالبزاف كما تشوفوا. يتركبوا باللصقه، هذيك اللصقه قويه بالبزاف مش راح يطيح. كما تشوفوا دايرين لهم قجرات من التحت كيقطروا، تفرغي الماء منها يبهيو منها، يعني عمليين بالبزاف. كما قلت لكم يتلصقوا بهذيك سكوتش اللي قويه بالبزاف ومش راح يطيحوا. وهنايا عندنا هاد البالي اللي يعني ما شاء الله كيف كتشوفوا تخلصي ما تضليش تعصري بيديك ولا تدوري فقط البالي راح تتعصر وحدها. وهذيك الطابليه اللي كيف شفتوا عندها كوتي تاع طرشون وكوتي باش ما تشمخلكش. عندنا هذا المقص اللي يقصنا يعني اشياء كبيره، هذه اللي نحيو بها العظام، الاشياء اللي نقشروا بهم البطاطا، نقشروا بهم القطيعه تاع اللي نقطعوا بها البيض، نقطعوا بها الفواكه. هذه القطيعه ايضا انا عندي يعني اشياء وافكار كثيره بالبزاف. كاين هذيك تاع اللي نحلو بها العلب، هذه اللي تبسي بها الشكل، يعني اشياء كثيره. نخليكم مع الصور تشوفوها، مع الصور راح تفهموا يعني واش دير. اشياء كثيره بالبزاف، اشياء كثيره راح تسهل عليك. يعني كما تشوفوا حنايا النساء معظم اوقاتنا في المطبخ، هذه الاشياء راح تساعدك، تخفف عليك وتنقص لك من الوقت والجهد. يعني اي مراه تتمنى يكونوا عندها هاد الحوايج هادو، هاد الالات هادو. يعني اشياء بسيطه ويعني رخيصه ماشي غاليه. كما تشوفوا اشياء بسيطه بالبزاف لكن المنفعه تاعها كبيره، تقدري تتحصلي عليها يعني بكل سهوله، ماشي غاليين بالبزاف. وانا هنا بعد اللي شتو جميع يعني الالات اللي نحتاجوهم في المطبخ واللي يسهلوا علينا بزاف اشياء كثيره. راح نمر الان باش نحضروا لابوش اللي كنت حضرتها او وديتها للحفله تاع ليكول تاع بنتي. صراحه عجبتهم بالبزاف وكانوا كامل يدومونديو فيها. لما حطيتها كامل جو ليها وخلصوها، يعني كنت يعني سافي بليزير، عجبني الحال بزاف وخلصوها كامل، يعني كامل دومونداوها. تجي سهله، درتها بنفس لاجينواز اللي انا دائما نديرها تاع 5 ملاعق، تجي خفيفه وتجي ما شاء الله. ودرتها بالشوكولا درتها بلا بابيوت معنا في وقت الشوكولا هذه. قلت نديرها لان الاطفال يحبوا بزاف الشوكولا هذه، يحبوا بزاف بابيوت. قلت ندير لهم وكانت يعني عجبتهم بالبزاف كي الكبار كي الصغار. نبداو بسم الله. انا دائما كما قلت لكم ندير لاجينواز تاع 5 ملاعق اللي دائما نديرها معكم. ديروا 5 بيضات، 5 ملاعق سكر،
شويه تاع لافاني ولا زيت سيترون ولا واش بغيتو. نخلطوهم مليح بالخلاط الكهربائي، نطلعوهم مليح حتى نتحصلوا على كريمه. ومن بعد نضيفوا 5 ملاعق تاع زيت، نزيدو نحركوه شويه، بعد نضيفوا 5 ملاعق. نضيف هنايا راح نضيف 4 ملاعق تاع فرينه، 4 ملاعق كبار فرينه، ونضيف ملعقه او ملعقتين من الكاكاو على حساب الرغبه تاعك. انايا درت ملعقه تاع كاكاو بودره. من الاحسن ديروا كاكاو المر، هو احسن يعني من الكاكاو الحلو، انا نفضل كاكاو مر. وندير واحد 5 غرامات من الخميره وتخلطيه بنفس الطريقه اللي دائما نقول لكم خلطوا بها من الاسفل الى الاعلى. وتشعلوا الفرن، شعلته على 180 درجه. بعد اللي نخلطوا الخليط تاعنا مليح نحطوه في بلا اللي يدخل الفرن. حطيت ورق الزبده، حليته مليح. انا هنايا البلا تاعي حليته 38 39 على 34 35 هكذاك، يعني حلو كيما تبغوا. حطيتها في الفرن حوالي نخليوها واحد 8 دقائق فقط، 8 10 دقائق يكون جاهز. وخليوه على جنب يبرد، تغطيوه فقط وخليوه الجانب يبرد. هنايا طلعت لك كريم فوتي ولا درت كريم ليكيد لا ماتيير غراس تاعها 30 ولا 35 كنتم تستعملوا لا كريم فريش ليكيد ولا ديروا لا بودر شونتي مع الحليب طلعوها عادي. كما قلت لكم حنايا انا نستعمل لا كريم فريش باسكو رخيصه على لا بودر شونتي. هنا في فرنسا لا كريم فريش رخيصه. نخلطها بعد هذيك بعد ما نطلع لا كريم فريش ولا لا كريم ولا لا بودر شونتي ضيفوا لها الشوكولا. انا هنا ضفت نوتيلا، كيما تقدروا تذوبوا شوكولا اولي ولا شوكولا تاع حليب ولا شوكولا نواغ، يعني كيما تحبوا. ونطرحها على الجينواز تاعي بعد اللي بردت مليح. وهنا راح جبت حبات تاع بابيوت راح نحشي بهم الداخل كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نروليو الرولي تاعنا عادي بالطريقه. بعد نغطيوه ونخليوه في الثلاجه يبرد جيدا، وهذيك الكريمه تتماسك. بعد اللي تبرد لنا لا جينواز نجيبوا هذيك الكريمه. لما نديروا هذيك الكريمه اللي تفضل لنا شويه راح نزيدوا لها كميه اخرى من الشوكولا نوتيلا كما قلت لكم، ولا شوكولا اللي بغيتو. انا درت نوتيلا باش يعني تجي اللون تاعها داكن اكثر. ومن بعد راح نغلفوا بها الرولي تاعنا بعد اللي جبدناه من الثلاجه، بعد اللي برد مليح تماسك مليح. نغلفوه كما راكم تشوفوا، ومن بعد نزينوه بحبات من بابيوت، هذيك الشوكولا نفس الشوكولا اللي درناها لداخل. انا درت الشوكولا اللي كحله درتها لداخل، والشوكولا البيضاء زينت بها من الفوق، لانه كما تشوفوا الرولي تاعنا راه جاي بالشوكولا نواغ، لهذا زينت بالشوكولا بلون باش تبان يعني. ومن بعد ذوبت شويه شوكولا بيضاء وزينت بها من الفوق كما راكم تشوفوا. فوالا هذا هي لابيش تاعنا ولا الرولي تاعنا جاهز كما كنتوا تشوفوا. خليته برد مليح، من بعد قطعت مرسو باش نوريكم كيفاش تشوفوا كيفاش يجي ما شاء الله، يجي طري ويجي بنين. فرحوا به اطفالكم العائله تاعكم كما شفتوا ساهل ماهل. فوالا هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه، استفدتوا من هذوك الحوايج اللي وريتهم لكم، الالات هذوك تاع المطبخ، وان شاء الله تكونوا يعني استفدتوا منه ولو قليل. في الاخر ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، اترككم في حفظ الرحمن. تلاقوا فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.